المرة دي هتكلم على اللي حصل معايا في برج العرب ماتش مصر وغانا لما رحت بتشيرت الجزائر. وصلت لبوابة التفتيش اللي هي لما اعديها ادخل بقى مدرجات الملعب. عسكري فتشني ما لقاش معايا حاجه، فبيبص جوه لقى علم الجزائر. قال له الحق يا فندم ده لابس تيشيرت الجزائر. فما قال لي تعالى، فبيقول لي انت جزائري. فانا مستغرب يعني، بضحك له ضحكه استغراب. انت عايز ايه طيب؟ يعني هل انت هترحب بيا لو قلت لك انا جزائري؟ هل انت هتعمل ايه رد فعلك؟ قلت له لا انا مصري بس عادي يعني لابس تيشيرت الجزائر. فقال لي لا انت تخلعه وتلبسه بالعكس. ليه؟ عشان العلم ده ما يبانش. النظام عندنا في مصر لسه متبرمج وعقليته واقفه منذ احداث 2009. مش ممكن. المهم عكست التيشيرت ودخلت طبعا عشان ما اظلمش حد واولع الدنيا. ان مش الجزائر بس اللي بيعملوا معاها كده، لا اي حد لابس الاهلي والزمالك كان بيلبس التيشيرت بالعكس عشان يدخل. ما ينفعش يدخل كده. طبعا احنا عارفين عشان الاهلي والزمالك مشاكلهم اللي في مصر ايه، الالتراس يعني. طب الجزائر كانت للاسف ضمن الضحايا. الجزائر اصبحت محظوره برضه. طيب ماشي. دخلت المدرجات. 2 مصريين قاعدين جنب قدامي في المدرج. فواحد بيقول لي تاني انا سامعه، واحد بيقول للتاني الحق ده في جزائري وراك. مش عايز اقول كميه الشماته اللي فيهم، كميه الشماته. مسك العلم عندي في التيشيرت. قال لي 3-1، قصده طبعا على نيجيريا. مش ممكن. مفيش والله غير امثالكم اللي يولع الفتنه بين الدولتين. والله مفيش غير امثالكم اللي بيولع الفتنه بين الدولتين، وانتوا السبب في احداث 2009. وانا مش عايز افتح احداث 2009. انا اعرف الجزائر تاريخيا، دارس الجزائر بالتاريخ، دارس الجزائر اقتصاديا، دارس الجزائر في مساعدتها لمصر ومصر في مساعدتها للجزائر. معظم الناس اللي بتتكلم الشباب الصغير، انا شباب انا من ضمن الشباب الصغير. معظم الناس اللي بتتكلم على الجزائر باسلوب وحش والله لا يمثلون ابدا الشعب المصري. دول بيمثلوا انفسهم بس. دول بيمثلوا احداث 2009 اللي شافوها بس. دول ولا دارسين الجزائر ولا تاريخيا ولا اي حاجه ولا عارفين حضاره الجزائر. لكن دول عملهم ان هم بيسوقوا سمعتنا قدام الجزائريين. دول اللي بيشعلوا الفتنه. بعتذر لكل جزائري عندي. بص للناحيه الايجابيه. والله اقسم بالله كلمه اتحاسب عليها. المصريين بيعشقوا تراب الجزائر، وبالنسبه للمصريين بعتذر ليهم. والله جزائريين بيقولوا لي والله بنعشق تراب مصر، ونتمنى ان احنا نزورها يوما ما يجي مصر وما يروحش اوروبا. ده حلم حياته والله. كلمه اتحاسب